بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي وأعزائي متابعين قناة المهندس أحمد عاطف الصعيدي لكهرباء السيارات، أهلا ومرحبا بكم. موضوعنا النهاردة يا شباب المارش اللي قدامك دي، تمام، عطله كان شربون، فاحنا غيرنا الشربون. تمام، الشربون يا شباب بيكون متآكل، طبعا كل الناس هتبص عليه هتعرف انه السبب الشربون. دلوقتي هعرفك هنقفل المارش ازاي بطريقة سهلة وبسيطة جدا. تمام، خليك مركز معايا كده اهو. تمام، ده المارش اهو، ودي الموبينه بتاعته صنفرناها طبعا اكيد اهو. معانا ايه في بليه تحت في البرميل دي، معانا رصاصه بندي خبطه كده اهو. ما ينفعش ندق كده بشاكوش ولا باي حاجه عشان السن ده كده المارش يرتاح. تمام، فبنجيب قاعده الشربون ده، تمام، ليها بنز هنا اهو، ليها منيم هنا اهو، ده ليه مكان هنا برضو ايه قاعده الشربون ده. زي ما انت شفت قلنا قاعدة الشربون دي ليها منيم هنا اهو، وبيركب في البرميل تحت كده في الجراب ده. تمام، هنركب كده مع بعض زي ما انت شفت كده. والشربون ليه فتحة هنا اهو، تمام، زي ما باين موضح في الصورة كده بالظبط اهو. هنقابل كده ونركب ايه دول بالظبط اهو كده ايه ارتاح مكانه. تمام، ممكن لو معانا مفك عادة وزردية ممكن ندي خبطة كده بسيطة. تمام، بالشكل ده. وبعد كده ايه نلف البرميل كده، نجيب مفك سن رفيع، عادة سن رفيع، ونعمل كده اهو، نسحب الشربون دول كده اهو، السوسته بتاعت الشربون. تمام، بالشكل ده، ونمسك باليد التانية ونركب ايه الشربون بالطريقة دي اهو. نمسك بالمفك كده ونركب ضربوق الشربون كده اهو، كده الشربون ركب معانا. نغير الناحية التانية ونركب ايه الشربون التاني بنفس المفك. تمام، تعمل كده اهو، تمسك كده بيدك التاني اهي وتركب الشربون كده. تمام، بعد ما ركب الشربون تأكد ان السوسة راكبة كلها مرتاحة في مكانها، ومفيش هنا ايه في العازل دي ما يكونش فيه ايه ماس، ما عاملش ماس كده. المارش يا شباب مرتاح معايا اهو. تمام، دلوقتي هوريك الجزء اللي بعده. ده النص الاولاني بتاع اللي معانا في المارش، وده النص التاني بتاعه اللي في الترس والتوماتيك. هنركبه ازاي بقى؟ هنجيب المسمارين بتوعه اهو، كده بالشكل ده اهو. تمام اهو، هنحط ركز على المسمارين. تمام، وهنقابل في الفتحات اللي هنا اهو. قبل ما نقابل الفتحات هنحرك الترس بتاعنا كده اهو، عشان نقابل ايه السن دي في الشرشر اللي جوه ده اهي، في السن دي في الشرشر دي. فلازم نعمل كده اهو في السن ده. اتاكد ايه انه السن قابل كده اهو، والمسامير هاي معانا اهي. نقوم جايبين ايه ندي خبطه بسيطه كده اهو. تمام، نجيب مفتاح 10، لازم يكون ايه يبقوا ناحيه وناحيه كده عشان ايه السن ما يبصش. ونبدا ايه نربط المسامير يا شباب. تمام، ما نربطش واحد، لا، لازم نربط ايه سنه هنا وسنه هنا عشان ايه ما يتلوحش مننا ويتقل ويعمل ايه قفله. تمام، لازم نربط ايه ناحيه وناحيه مع بعض يعني. تمام، بالشكل ده اهو. تمام اهو طبع معايا المارش اهو بالشكل ده اهو. تمام، ايه احنا بنركب ايه، احنا هنا مفروض الكابل بتاع البطارية، فاحنا وده بيركب الناحية التانية كده. تمام، بس انا هنا عاكس ده علشان خاطر المارش ده بيركب في الجلاب، فعاكسين الكابل الكهرباء ومخلينه في الوسع. تمام، وعاد الارض بتاع التوماتيك يا شباب حطه فين في الارض من بره المسمار ده كده اهو. طبعا انا وضحت لك عكسته ليه يعني عشان محدش يعدل ويقول لك خطأ ومش خطأ. تمام كده يا شباب ايه يقفل معانا. تمام، وهجربه لك لف ورا مع بعض. ركز هنا معايا على الترس اهو.
وكده يا شباب يكون النهارده الحمد لله انتهينا من حلقتنا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعم قناتي باللايك والاشتراك. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وانتظرون في القادم بإذن الله تعالى. مع تحيات المهندس أحمد عاطف السعيدي. شكرا.